السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أيها المتابعون؟ إن شاء الله بخير. اليوم راح أرجيكم ال game اللي طلعت فيه على الألماس 2، أتمنى يعجبكم. يلا مشاهدة ممتعة، فلنبدأ. هون طبعا فتنا على ال game عود لأنه لسه ما بلشنا شي دغري. هلا سرع لكم شوي، اشتريت فردين وفتنا معلم. يلا نشوف الأشياء اللي رح نسوي. طقينا هاي الهدية، رحت أنا وسوري طبعا من هالجهة. معلم خبيصة صارت هون. أول شي بدي أوقف، شلت أنا هذا 110، شلته طبعا، فنشت له كله أخي يعني سوري خلص الجولة الأولى. سبحان الله ما بعرف شلون، وأنا مسقف لهم هون تسقيف معلم على رؤوسهم. إيه جينا على الجولة اللي بعدها. يلا لقيت بايزون واشتريت فطور ويلا قلت له يا أخي تعال نهجم من الجهة أول آي. قلت له رح نطلع على البيت، رح نطلع من عند السور أول قبله، ورحنا. طبعا أخي جاب AK، ما هو أخي ما بيطلع هلا بيطلع. أيوه هذا أخي جاب AK، فتنا أنا وياه طبعا. بلشت الجولة. طبعا أتوقع هنا يمكن ما جبت لك الأزمة، لا والله جبت كلين مبلا مبلا. شفت هذوك أنا لمحته ما طلع ما حسن دمجه، دمجته رديت دمجته رديت دمجته. طبعا أنا باللقطة اللي قبلها كنت بدي أحاول أجيب head بس ما إجت، دمجته head. سمعته اللقطة، شوف طلع لفوق معه كريستيانو حطها معلم. قلت له يا أخي كسرها معلم كسرها، كسرناها دمجته جر أخي قتله. فتنا قلت له طبعا حرام يعني انه كله مسروق. فوت علينا اوريون اخو الحلوين، مشيت عليه بوب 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 ما بلع سرقوا يونس. قلت لك لا تسرق لا تسرق لا تسرق، اخر شي بلعزون ابوش. هاي هون ضل اثنين معلم ضدي، دمجته اول 15 ضد دمجته هذا بلع هيك knock finish على طول، knock قبل ال finish بم تخزري قمت مديله noob يا معلم. النصر على روسكم يا معلم. شوف الاحتراف، شوف الاحتراف، شوف اقسم بربي لعيب لعيب معلم. جبنا جروزة حبيب قلبي الجروزة طبعا، زبطنا الامور وطلعنا. طب شوف الاحتراف، تعال من عمك الاحتراف معلم. ايه حطوا لنا like، ها اذا وصلت لهون حط like يعني، حط like يعني ما بيصير نشاهد الفيديو لاخره. اسطوري الفيديو يا زلمه. شوف الجائزة اصلا ما شفناها معلم، شفط شفط اكل هيك معلم، ما بدنا نحكي. عم يسوي drop، انا بشيت ما لقيت غير هذا نزلنا قلنا نعمة. بدي فنشو كمان تفنش نعمة. جيت للا والله فاضي والله العظيم فاضي ما في شي. طلعت من هون لقيت اثنين، دمجت الاول knock، الثاني فتحت له scope بربرته بربرة اخو اخته معلم. knock finish دغري ما finish، هذا شلته كمان شربه كله معلم. شوف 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 ال headات طلع، بس اهم شي طلع لي ال headات، اهم شي هاي. طبعا اخر جولة بتعرفوا انتو شو بيصير باخر جولة يعني كالعادة. تم الشراء، اشتريت الدنيا كلها انا. طبعا شباب هاي الشخصية تبعتي طلعوا تحت بتلاقون، شوفوا هاي الشخصيات، هدول شخصيات ممتازة للعب، هدول كتير ممتازة إذا بدك تلعب فيهم، ظابطين للعب كتير. يلا طبعا قال لي اخي خد اومو واعطيني جروزة، قلت له خد معلم. فتنا اعطاني طلق وعطيته طلق ورحنا. النت معلق ابوس روح، وانا روح روح عاد فعلوا الدرون هنين والنت عندي معلق. شوف انا وين هن وين. طلعت على هذا كنت تحت بدي اصيبه ما لحقته. هلا بيطلع لك تاتسويا هذا المعلم هلا عملك واحدة، شفتوه ليكو ما لحقته، شمطه 150 اجى اخوي كف عليه. اكيد ما في شي head يعني لو عم تلعب Clash Squad. هون طبعا نزلوني knock انا، شمطه 150 نزلني knock معلم. يلعن وشه لعيب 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 معلم. واخر شي شالوا اخي يعني من الاخر يعني. رح اوقف اليوم الفيديو وشوفوا حنرجع الجولة اللي بعدها. فتنا بال mode الجديد، اموت واعرف، ما بعرف العب فيه، الله اعلم شلون فزت. شوف فتنا معلم، اخذت MP 40 و shotgun، هلا لوتهم. انا هون معلق النت عندي شوي. هون اخذت قلت ما بدي Groza، اخذت MP 40، رحت اخذت shotgun وفتنا معلم. هذا اخي هون، انا هون معلم. دمجنا دمجنا اخي، شال واحد كفو سادينا. قلت له وش وش دغري، ما بدنا نطلع ورانا، قال لي روح معلم. دمجته هذا واحد knock معلم، headshot كمان. اجا تاني one tap يا معلم اسطورية ابو بلعنا knock معلم. اجا ويا سعدين سوري فاز، يسعدينكم سعدين خالكم يا زلمة. شوف الكاس اللي نزل، يا الله يسعدينكم. يلا خلصنا الفيديو ويلا سلام.